Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Faites la vidéo en dire correction de la page 67 du manuel Passerelle de français 3e année de collège, lecture le récit de vie. غنقرا عليكم le texte et après غادي نشرح لكم شنو كيعني. Je m'appelle Carlos, j'ai 13 ans, je vis dans les grandes plaines de la Patagonie. En Argentine, j'habite dans une petite maison au fond d'une vallée isolée avec mon père Gilberto, ma mère Nilida et ma petite sœur Mika. J'aime l'école et j'adore m'instruire et apprendre. Depuis l'âge de 6 ans, je parcours plus de 18 kilomètres à cheval à travers les montagnes et les grands étendues sauvages et je mets 1h30 pour me rendre à l'école. Aujourd'hui, j'ai 13 ans. Je dois m'occuper de ma petite sœur Mika qui vient d'avoir 6 ans. Je dois le mener tous les matins à l'école et nous devons traverser des paysages très dangereux. Mon cheval Chivirito est pour moi bien plus qu'un simple animal. C'est un ami exceptionnel. Elle est très courageuse. Sans lui, nous ne pourrions jamais gagner cette bataille. Je passe beaucoup de temps à le câliner, à le brosser et à lui parler. Mon rêve, c'est de rester dans ma région, près des miens, et devenir vétérinaire. لقيت عليكم نص دابا نشرح لكم شنو كاين. قال لك انا سميتي كارلوس، عندي 13 عام، كنسكن في اعماق السهول اللي كاينه في باتاغونيا العظيمه اللي كاينه في الارجنتين. قال لك جابيت كنسكن في واحد الدار صغيره في عمق عاوتاني اون فالي ايزولي افيك كنسكن مع الاب ديالي اللي سميتو جيلبرتو والام ديالي اللي سميتها نيليدا واختي الصغيره اللي سميتها ميكا. أنا أحب المدرسة وأعشق j'adore m'instruire et apprendre. عز عليا نقرا ونكون من راسي. depuis l'âge de 6 ans من عمر 6 سنين وأنايا كنضرب 18 كيلومتر غير باش فوق الحصان ديالي باش نقطع لي مونطاني الجبال والسهول الصعبة وكندوز ساعة ونص غير باش نوصل للمدرسة. نتوما الحمد لله اللي كتوصلوا في قسمين ما كاملش 4 ساعه ولا اكثر. 4 ساعه هي اكثر حد كنوصلوا فيه المدرسه. الحمد لله وشكروا ما كضربوش ديك التماره كامله وكتبقاو غاديين معذبين وفايقين بعد 6 ديال الصباح باش توصلوا للمدرسه. نعمه عطاها لنا الله غير ما بغيناش نقراو صافي. aujourd'hui j'ai 13 ans. اليوم عندي 13 عام. je dois m'occuper de ma petite sœur Mika qui vient d'avoir 6 ans. خاصني نهتم باختي الصغيره اللي سميتها ميكا اللي قربت تقفل 6 سنين. وزائد هادشي عنده تماره خصو يقابل ختو. شوفوا حنا اللي ما كنقابلو حتى شي حد يلاه خصنا نقابلوها راسنا وقرايتنا وما مقابلينهمش. je dois le mener tous les matins à l'école et nous devons traverser des paysages très dangereux. خصني نرافقها يوميا للمدرسه باش نقطع معاها دوك الطرق دوك البلايص المخيفه والخطيره. مون شوفال شيفيريتو هضرنا على الشوفال ديالو الحصان ديالو اللي مسميه شيفيريتو. قالك بوغ لوي ماشي هو بالنسبه ليه هو ماشي غير حصان واحد الفيغيتابل امي واحد الامي اكسبسيونيل يعني لا مثيل له. elle est très courageux. هو واحد لانيمال كوراجو زعما كي غنشرح لكم بالعربيه. elle est très courageux يعني شجاع كوراجو هي شجاع. sans lui nous ne pourrions jamais gagner cette bataille. بلا بيه ما كناش نقدروا ننجحوا. je passe beaucoup de temps à le câliner. كنداعبو كنضيع بزاف ديال الوقت ماشي كنضيع اقضي beaucoup de temps بزاف ديال الوقت باش وانا كنداعبو وكنلعب معاه وكنغسل ليه وكنحكي انا وياه كنعاود ليه قصتي. mon rêve هي حلمي c'est de rester dans ma région près des miens et devenir vétérinaire. الحلم ديالي هو انني نبقى في المنطقه ديالي قريب العائله ديالي ونولي فيترينير اي طبيب بيطري. غندوزو جو كومبرون بعد ما شرحت لكم نص كامل غندوزو للكومبريهنسيون. جو كومبرون كو ريبريزونط ليماج. نجيب ورقه ونرجعوا باش نخدموا الاسئله. اذا نفهمكم السؤال كو ريبريزونط ليماج شنو كتبين لينا هاد الصوره هادي ليماج ريبريزونط كارلوس. غنقولوا بروميير كيسيون l'image représente
représente Carlos. Deuxième question. Lis la première phrase du texte qui parle. La première phrase. La première phrase. Dans la première phrase. Dans la première phrase du texte, Carlos qui part. Rendu sur la troisième question. قالك بعدا souligner les pronoms personnels et les adjectifs possessifs dans la première paragraphe. Le premier paragraphe عفوا. غادي نقولوا بحال هكا نكتبوا les pronoms personnels. غنجبدوهم من النص غنديروا 2 بوين. عندنا جو كلهم غير جو ولا جي اكسون حيت كيكون عندنا 2 فوايل. جو جي اكسون. عندنا عاوتاني جو وحده اخرى اكسون وجو وحده اخرى اكسون في البروميير باراغراف. ها هي البروميير باراغراف من جو مابيل كارلوس حتى ابروندر. عندنا هاد جي وهادي لا هادو برونون لي زادجيكتيف بوسيسيف. عندنا وهادي عاد نكتبو دابا لي زادجيكتيف بوسيسيف. لي زادجيكتيف بوسيسيف. Les adjectifs possessifs عندنا هما ما و مون مي و تا و طون تي و سا و سون سي و نوتر فوتر لور و لور. عندنا possessif هما عندنا هنايا mon père mon وعندنا mon mère ما وعندنا ma petite sœur ما. هادو هما اللي عندنا. ندوزو للتروازيام كيسيون. قالك quelle hypothèse peux-tu faire à propos du texte. l'hypothèse هي الفرضية. شنو الفرضية اللي يمكنلك تحطها على هاد النص. غنقولو ce texte est un récit de vie. سيرة ذاتية récit de vie. une autobiographie. كيعاود على الحياة اليومية. اوتوبيوغرافي كيعاودنا على الحياة اليومية ديال كارلوس. اوتوبيوغرافي. كارلوس parlerait de sa vie quotidienne. de sa vie قلنا لكم كيهضر لنا على الحياة. de sa vie كيهضر لنا عفوا كارلوس كيهضر لنا في هذا النص على لا في ديالو اليومية. de sa vie quotidienne هي حياته اليومية. quotidienne كيعاود لنا عاوتاني على الأذواق ديالو. de ses goûts يعني الأذواق ديالو حيت قالك جيم كدا و جو بريفير كدا. et de ses préférences. شنو ما يفضله هي ses préférences. عندنا غندوزو جو ديفلوب et je réinvestis. عندنا لي le récit de vie de Carlos puis retrouve sa structure et toi des indications données dans le tableau. Carlos parle de son amitié avec son cheval. هادي paragraphe 3. غنقولو غندير بحال هكا. premier question. عندنا البريمي شنو هذيك غتكون باراغراف الثالثه. هذيك الثالثه كارلوس بريزونت اي بريزونت سا فامي. هذه باراغراف 1 كتبوا 1
في هاد البلاصه هادو نتوما غتكتبوا على حسب، تكتبوا هنا 3 هنا 1. كارلوس اكسبريم سون غيف. بلاتي ما شرحت لكم شنو كيعني. كارلوس بارل دو سون اميتي افيك سون شوفال. فين هي الفقره اللي كتهضر لينا على فين هضر لينا كارلوس على الصداقه ديالو مع لو شوفال ديالو، مع الحصان ديالو. لاميتي هي الصداقه، او لو شوفال خلاص راها باينه، راه هي الحصان. كارلوس بريزونت اي بريزونت سا فامي. فين هي الفقره اللي كتبين فين هضر فيها كارلوس على العائله ديالو، عرف بها راسو وعرف لنا العائله ديالو. الفقره الاولى هي فين عرف راسو وعرف العائله ديالو. كارلوس اكسبريم سون غيف. فين هي الفقره اللي كارلوس هضر لنا عليها على الحلم ديالو. لو غيف هو الحلم، هي الباراغراف 4. اذا هنا غادي نكتبوا باراغراف 4. Carlos décrit les difficultés qu'il affronte pour aller à son école. فين هي الفقره اللي كيهضر فيها كارلوس على المصاعب والمخاوف داكشي اللي تحداه كارلوس باش يمشي للمدرسه. هذه باراغراف 2. اذا غنكتبوا في الكاز اللي حداها هنايا 2. عندنا هنايا دوزيام كيسيون. relève les informations personnelles de Carlos, ce qu'il aime et ce qu'il préfère. بعدا شنو هما لي زانفورماسيون اللي عطانا بيرسونيل على راسو. غنقولوا بحال هكا ثانيا، غنقولوا عطانا لو نون سميه ديالو كارلوس هي كارلوس، وعطانا لاج اللي هو العمر ديالو 13 اني 13 ans. وعطانا لو ليو هو لي grandes plaines de la Patagonie en Argentine. هذا هو اليو اللي عطانا. وعطانا الفامي ديالو، عطانا الفامي هي سون بير جيلبرتو، sa mère Nilida et sa petite finalement et sa petite sœur Mika. عاوتاني عاد غنقولوا ce que Carlos aime et préfère. Ce que Carlos aime et préfère. شنو كيبغي وشنو كيفضل. بحال اللي قال لنا في النص، قال لنا j'aime l'école et j'adore m'instruire et apprendre. حنا اش غنقولوا il aime غنعوضوا كارلوس il aime l'école حيت قال لنا انا كنحب l'école. il aime l'école. il adore s'instruire et apprendre. عندنا quatrième question. relève une phrase qui montre que Carlos s'occupe bien de son cheval. غنكتبوا هنايا troisième question ثالثا. عندنا اذا ملي غادي نرجعوا للنص قال لك فينا هي الفراز اللي كتدل على ان كارلوس كان كيهتم بلو شوفال ديالو. لا نقصنا عفوا. avant d'arriver à son école, que sont les obstacles que Carlos doit affronter. قبل ما يوصل للمدرسه شنو هما المصاعب اللي كان كيمر منهم كارلوس قبل ما يوصل للمدرسه. اذا اش غنكتبوا pour arriver à l'école, Carlos doit affronter le long chemin طريق طويل plein العامر يعني المملوء de les montagnes يعني الجبال dangereux زعما جبال خطيرة. قالنا بجبال خطيرة
et des paysages sauvages. Et des paysages, ouais, des paysages sauvages. La réponse de la question 3. Pour arriver à l'école, Carlos doit affronter le long chemin plein de montagnes dangereux et des paysages sauvages. La quatrième question. Relève une phrase qui montre que Carlos s'occupe bien de son cheval. استخرج من النص الجملة التي تدل على أن كارلوس يهتم بحصانه. غنبدو الجملة كما هي من النص وغنكتبوها لهم. شنو عندنا هنايا؟ قالك هيا Je passe beaucoup de temps à le câliner, à le brosser et à lui parler. لا داعي نكتبوها، راه كاينه هنايا في النص. نسطر لكم عليها باش ملي تبغيو تخدموها نقلوها في دفتركم اولا في الكاي البغويون ديالكم تكونوا عارفين شنو غتنقلوا. Je passe beaucoup de temps à le câliner, à le brosser et à lui parler. هذا هو الريبونس ديال الكيسيون 4. إذن et alors غندوزو question 5. Quel métier Carlos aimerait-il exercer plus tard? Pourquoi à votre avis? غنقولوا شنو هي الميتي اللي بغا يزاولها كارلوس في المستقبل. et plus que ça غادي نقولوا pourquoi à votre avis. شنو هو السبب اللي خلاه يدير هادشي في النظر ديالك نتايا؟ اذا شنو غادي نقولوا؟ مينوت وحده نقد فيها غير الورقه ونرجع. انا قديت الورقه ورجعت. الميتي اللي بغا يزاولها، المهنه اللي بغا يزاولها نقولوا 5e كاسيون. المهنه اللي بغا يزاولها هي فيترينير. غنقولوا عفوا pardon. Carlos veut devenir un vétérinaire. يعني طبيب بيطري يداوي الحيوانات. عندنا pourquoi يعني à votre avis pourquoi غنقولوا pour rester على حسب داكشي اللي قال لنا حنا غادي نحللو. pour rester près يعني قريب près des siens، قريب من الأقارب من الأهل ديالو الأسرة ديالو. وزائد هادشي باش يهتم s'occuper des animaux، يهتم بلي زانيمو حيت هو عزيز عليه الصديق ديالو شيفيرتو. غادي ندوزو الجوغوتيان. et alors غادي ندوزو الجوغوتيان complète par témoignage réel. هنا غادي نديرو واحد هي témoignage. Le témoignage est un récit de vie. Le narrateur parle à la première personne et raconte une histoire réelle. Son but est de témoigner de son expérience. Celle-ci est assez importante pour apprendre quelque chose ou autre. هادو هما بلايص فين غادي نحطو هاد الارقام غنحطوهم في بلايصهم. بالتالي غنكونوا وصلنا لنهايه الفيديو ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو ونال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش تضغطوا لي على زر اللايك وتابوناو وتفعلوا الجرس اذا اعجبكم الفيديو. وما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوا ويعم التفاعل في القسم. وما تنساوش ديما الجديد.